بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اللهم رب اجعلني رب اجعلني مقيم الصلاة مقيم الصلاة ومن ذريتي ومن ذريتي. ربنا ربنا وتقبل دعاء. وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ربنا اغفر لي ولوالدي ولوالدي وللمؤمنين وللمؤمنين يوم يوم يقوم يقوم الحساب. الحساب. وللمؤمنين وللمؤمنين يوم يوم يقوم الحساب. يقوم الحساب. ما شاء الله.